عليكم؟ وياكم حسن الأخ علي. اليوم عندنا unboxing على جهاز ايسر اسباير VX15. استاذ علي، هذا الجهاز واصل للتوب من امازون. كم كان سعر القلم؟ سعره تقريبا $1000، $999 99 سنت. سعر يبدو مناسب يعني هاي السعر. شنو سبب شراء لهاي اللابتوب استاذ حسن؟ هاي اللابتوب بعد بحث طويل شفنا هاي افضل جهاز لابتوب كواد كور من انتل، يعني البروسيسور اقل من $1000. افضل جهاز لابتوب هذا؟ افضل جهاز اقل من $1000 جيمنج لابتوب، يعني افضل جهاز اقل من $1000 جيمنج لابتوب، شيء جيد. حاليا نقدر نفتح الصندوق. اكيد نتفضل بفتح الصندوق. نفتح الصندوق ونشوف المحتويات، نعطيكم راينا. تفضل. هذا الصندوق. إن هذا اللابتوب. نطلع المحتويات. اللابتوب دليل الاستخدام. هذا دليل الاستخدام أو كما يعرف بكويك جايد، دليل السريع للاستخدام. وهذا يبدو السيت اب جايد، مثل ما تلاحظون السيت اب جايد. وهذا الكويك جايد انترناشونال. طبعا في بعض المواصفات الخاصة بالجهاز مثل السيريال نمبر والأمور هذه. طبعا السيت اب جايد في الأمور الخاصة بالأسلاك وهذه الأمور. بالنسبة للأسلاك، الأسلاك موجودة في بوكس إضافي. طبعا البوكس الإضافي يحتوي على بس الباور، شاحن كبير يعني. الشاحن وايد كبير، نعم حجمه كبير. خلي الشاحن وهاي باقي الأغراض على جنب هذا الجهاز نشوف شنو ونشوف شو الموضوع. الفلين القوي كما يبدو. الفلين مصنع خصيصا لأجهزة الكونية. يبدو لابتوب جيمنج لابتوب. هاي شكل اللابتوب زي ما انتم شايفين، أحمر وأسود. بس الجهاز بلاستيكي، بس الديزاين صاير ميتاليك. تصميم ممتاز ما شاء الله، بس هو بلاستيكي ولون في منتهى الروعة. عندنا من هاي الجهة كم منفذ؟ مقابس USB وال HDMI والإيثرنت بورت. من الجهة الثانية عندنا كارد ريدر، USB والباور حق الجهاز نفسه. مثل ما تلاحظون يعني هذه البورتات الموجودة في هذا الجهاز، وهذا من الجهة المقابلة. طبعا الجهاز ما فيه CD درايف، اوبتيكال درايف لازم تحتاج انك تشتري لحاله. ما في CD درايف؟ لا، يعني تشتري لحاله، تشتري بشكل منفصل يعني. بشكل منفصل. نعم. هل هل تعتبر ميزة ولا تعتبر سلبية؟ والله كل شيء في هالايام بيكون ديجيتال. معظم اللابتوبات الجديدة أخذ على هذا النطاق، وهو يوفرون مساحة في الداخل حق يصغرون من بعض الأجهزة، خصوصا الألترا بوك. هل هذا حذو إلى كما حدث هذه الأجهزة بما تفعله أجهزة الماك بوك الحديثة مؤخرا؟ يمكن لأنه الجهاز يحتاج تهوية أكثر في مروحتين، فيحتاج مساحة أكثر. بالضبط، لهذا السبب ممكن يكون هذا أحد الأسباب. شالوا بعض الكومبوننت اللي موجودين. RG45 موجود كما شفنا. اي طبعا، لأن جيمنج لابتوب يحتاج RG45. هاي الجهاز، هذه الشاشة، كيبورد، في إضاءة في الإيدي من الداخل. هذه الأزرار الخاصة بالجيمنج طبعا. ايه يتميز طبعا مثل ما قلنا اللابتوب باللون الأحمر والأسود، هذا اللي يميز اللابتوب. تصميم ستيكر موجود يوضح ان الشاشة اللي موجودة IPS. في مروحتين حق التبريد، في دول انتنا حق الوايرلس، في USB Type C 3.1. USB Type C مثل ما الشركة صرحت انه ما تقدر تشحن فيه الجهاز اللابتوب. طبعا تقدر بس تشحن الأجهزة الصغيرة مثل الهواتف المتنقلة ولا شيء جيد. التابلتس اللي موجودين. الكيبورد طبعا تفضل. لا يحتوي على
واحد مفاتيح عربية؟ لا، لان هاي الكيبورد شاريناه من موقع امازون الامريكي، فاللوحة اللي موجودة بس باللغة الانجليزية. طبعا الرام اللي موجود DDR4. نرجع للمواصفات. المواصفات موجودة على البوكس، نقرأ لكم المواصفات حسب اللي موجود في البوكس هنا. بالنسبة للمواصفات اللي موجودة في البوكس، موجود في اللابتوب من ناحية الأوبريتنج سيستم موجود ويندوز 10 هوم. البروسيسور اللي موجود انتل كور i7 7700 HQ تعني ان هاي الجهاز مو دول كور، كواد كور. اي جهاز موجود في كلمة HQ كواد كور. مثل ما قال اخ علي، هاي الجيل السابع، اخر جيل نزل من انتل. بالنسبة لحجم الشاشة 15.6 فل HD IPS LCD. الجرافيك اللي موجودة في الجهاز نفسه من شركة انفيديا جي فورس GTX 1050 Ti. بالنسبة للميموري اللي موجودة اللي هي الرام، يحتوي على 16 جيجا رام DDR4. بالنسبة للستورج 256 GB انتل PCI Express اللي موجودة. من ناحية البلوتوث اللي موجود 802.11 AC، وطبعا في بلوتوث غير انه على الوايرلس. موجود في كاميرا HD كاميرا. وبالنسبة الأوفيس موجود في بلت ان أوفيس 365 شهر 1 ترايل حسب اللي موجود. ممكن نراوي الأخوة بعض المواصفات عن طريق العلبة. هذه طبعا المواصفات اللي تم قراءتها قبل قليل، مثل ما تلاحظون. إن شاء الله يكون الفوكس واضح عندكم. بنعرض هذه كلها على الشاشة، المواصفات الكاملة. لينك شراء الجهاز من موقع امازون بيكون معروض ان شاء الله. بالنسبة للجهاز، الجهاز فيه ميموري بس 256 GB PCI، يعني انه مو هارد ديسك قطع دايركت في البورد، في فراغ حق تحط فيه هارد ديسك ثاني. هل قمت بشراء اي هارد ديسكات اضافية ولا؟ شرينا هارد ديسك 2 تيرا اضافي بس لحد الان ما وصل من امازون. بتحتاج في هذا اللابتوب ان النت تتواصل مع ايسر سبورت، لان اذا بتحط هارد ديسك ثاني بتحتاج الكيبل وبتحتاج البراكت نفسه اللي تحط فيه الهارد ديسك والسكرو اللي موجود. ايه، ويا مع باقي الملحقات الخاصة بالضبط. ف ما موجودة في البوكس، فتحتاج تتواصل وياهم، بيرسلونها لك مجانا ايسر. شلون طريقة التواصل معه؟ هل طريق الموقع ولا؟ موجود لينك خاص، بنحط اللينك تحت. موجود فيه تحتاج السيريال نمبر حق الجهاز، تحتاج عنوان امريكي عشان يرسلون لك، لان هاي طلبناه من موقع امازون. يعني ممكن الاستعانة بشوبن شيب، اي من الشركات اللي موجودة اعادة الشحن يعني اللي موجودة في امريكا، سواء كان شوبن شيب او غيرها. بس هاي كل اللي عندنا. نشوفكم في انبوكس ثاني. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب وشير الى كل احد مهتم بهذه الامور. مشكورين، ما قصرتون. شكرا جزيلا. لن نعود.